السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله بمتابعين عرب جي تي الفخمين ببث مباشر وحصري ما بين فريق عرب جي تي وكاديلاك. اليوم إن شاء الله عندنا بث حصري. شكرا كاديلاك لاختياركم لمنصة عرب جي تي لإطلاق هذه السيارات حصريا ولأول مرة في المنطقة. فجمهور عرب جي تي الفخمين اليوم احنا حنشوف مع بعض إن شاء الله أول إطلاق لسيارات جديدة من العملاق الأمريكي كاديلاك. فبالبداية هيك يعني نادوا لاصحابكم، جيبوا الناس، جيبوا المتابعين، واكيد تعليقاتكم جدا ضروريه. حاليا موجودين انا وصهيب امامكم، ولكن مصعب موجود خلف الكواليس مراقب التعليقات وعم يجمع اسئلتكم المتعلقه بكاديلاك فقط. فحلقه دردشه لهذا الاسبوع راح تكون اليوم امامكم في بث مباشر بكل اسئله متعلقه بكاديلاك العملاق الامريكي الفخم. ننتظر شوي قبل ما يتجمعوا الشباب مشان هذا الفيديو لايف زي ما انتم شايفين وعارفين. نادوا الشباب، نادوا الشباب. والاسئله مهمه جدا وانتم شايفين الطرازات اللي معنا، فيعني انتم خبراء سيارات وعارفين اسئلتكم استفساراتكم كلياتها راح ناخذها يعني نجمعها. أكيد. وان شاء الله راح يكون هذا الفيديو عباره عن شقين. الشق الاول انا وكريم راح نخبركم ابرز المواصفات والمعلومات أكيد. عن السيارات من الداخل من الخارج. بعدين راح نجلس مع مصعب ونبلش نرد على استفساراتكم، مع بعض على اسئلتكم. تمام. نبلش. شو الاناقه انت اليوم طقم وحركات. طقم مع سيارتك شايف؟ ايه انا اليوم سيتي 5 والسيتي 4 بس حبيت احمر كمان، ويعني شو مسوي جو اكشن. والله مسويين مغناطيس احمر وازرق. اي سياره اجمل، السيتي 4 ولا السيتي 5؟ خبرونا. هلا كلكم اعتقد كثير منكم مفكر انه طب ما نحن شفنا السيتي 5 يا كريم في معرض دبي الدولي للسيارات، وين الجديد في الموضوع؟ لا يا حبيبي ركز، السيتي 4 لاول مره في المنطقه عم تكون عبر منصه عرب جي تي، والاهم ايضا ان السيتي 4 في والسيتي 5 في ايضا لاول مره عبر منصه عرب جي تي في منطقه الشرق الاوسط. فعبال ما يتجمعوا الحبايب والمتابعين الفخمين ناخذ هيك لمحه صغيره عن شو صار مع كاديلاك باخر كم سنه. كاديلاك عملاق امريكي غني عن التعريف، في اخر كم سنه طلع سيارات اس يو في يعني اخذ حصه سوقيه رهيبه، قدم فيه اختراعات جميله، تصاميم، محركات، تكنولوجيا جميله من الاكس تي 4 الاكس تي 5 الاكس تي 6. طبعا كلهم جربناهم على عرب جي تي، فيكم تشوفوا تجاربنا سواء كان في تغطيه خاصه او تست درايف او فيديوهات جميله هيك على كيفكم مسوينا حركات جيت سكي. تتذكر؟ طبعا بتذكر اكيد. واخيرا بطرازات اس يو في العملاق سكاليد اخيرا رجع بصفعه قويه للمنافسين، رجع بتكنولوجيا جديده، وكل من شاف السياره حكى خلاص هذه السياره راح تشيل حصه سوقيه كبيره من المنافسين باخر ما توصلت له من تكنولوجيا وصراحه هيبه. خلينا نكون صريحين، ننتظرها السكاليد، ننتظرها. طيب هل نحن فقط كاديلاك بنشوفها بسيارات الاس يو في؟ بحب اقول لكم لا يا حبيبي، اكثر من 118 سنه خبره كاديلاك في عالم السيارات السيدان. شركات السيارات لما يوصلوا 100 سنه بيسووا احتفاليه خياليه. لا بحكي لك بسيارات السيدان كاديلاك قطعوها زمان. 118 سنه بسيارات سيدان من الدورادو للسي تي اس. ما شاء الله. فيعني الموضوع مو مزح، يعني خبره كبيره من مهندسي كاديلاك وضعوها في سياراتنا لليوم. فاعتقد الان الجمهور الحبايب وصلوا عم يتابعوا وجاهزين وتعليقاتهم جاهزه للسيارات. فجاهز تبلش؟ طبعا جاهز. شو رايك تعطينا لمحه عن السيتي 4 اللي معانا لليوم؟ السيتي 4 والسيتي 5 سيارات سيدان هويه كاديلاك بامتياز واضحه جدا. حلو. بامكانك تعرف انه هاي السياره كاديلاك من بعد 2 كيلو، سواء كانت الدنيا نهار الدنيا ليل. تصاميم كاديلاك صراحه في لا تشبه احد، لها هويه خاصه، معروف انه هاي سياره كاديلاك، انتهى الموضوع. من ناحيه اضاءه ال LED الطوليه على الزوايا الاربع بكل مكان، هذا الشيء بيميز كاديلاك عن باقي السيارات كلهم. وانت شايف الشبك العملاق الكبير، شعار كاديلاك موجود في المنتصف، يعني السياره فيها هيبه، فيها حضور. يعني شركه كاديلاك ما في داعي تحكي انه اوكي افخم مصنع سيارات امريكي موجود، يعني لهم هيبه خياليه صراحه بكل صراحه. طيب شو النسخه اللي معك؟ انا شايف عندك سيتي 4 حاطنا سيتي 4 وسيتي 4 في 3 نسخ. شو الفرق بينهم؟ خبر متابعينا حبايبنا الان. هلا في اكثر من نسخه زي ما انت قلت. في نسخه السبورت سيتي 4، هاي نسخه السبورت للشخص اللي بحب لمسه رياضيه، بيكون لمسات اللون الاسود اكثر. شكل الجنوط مختلف نوعا ما. اذا بدك فخامه اكثر بدك تطلع على نسخه البريميوم، بريميوم لاكجري. اذا بدك فخامه اكثر من البريميوم بتروح للبريميوم لاكجري. انت عندك لاكجري وبريميوم لاكجري واذا بدك قوه الفي موجوده الحبيب. يعني هون الاكشن. أوكي. فهدول الثلاث نسخ
فيهم اختلافات بالاوبشن والمواصفات، وممكن من الشكل الخارجي زي ما قلت لمسات من الاسود. الفي بكل سهوله بتعرفها، شايف الشبك لونه اسود، فتحاته اكبر، حجمه عملاق. حلو. فيعني طيب عشان نوضح، الكاميرا عندك عمور بالله. هي جنبكم السياره الان السي تي 4 اللي حكى عنها صهيب بنسخه اللاكجري. هاي تعتبر من الفئات القياسيه، فيها مواصفات فخامه بشكل عام. تمام. وعندنا هون هذه النسخه اللي جنبي العنابي السي تي 4 بريميوم لاكجري. نعم. هلا انا تنويه صغير، كل سيارات الكاديلاك السي تي 4 في عندكم مواصفات قياسيه. اول شيء مواصفات الامان القياسيه موجوده من ناحيه وسائد هوائيه. اكيد كاديلاك ما عنده تهاون بموضوع الوسائد الهوائيه، ولكن يختلف بين فئه مثلا اللاكجري البريميوم لاكجري. هو بيطلع عندك انظمه المساعده للسائق من ناحيه رادارات، تحذيرات صدمات اماميه، فرمله طوارئ اماميه خلفيه، ادابتيف كروز كنترول، كاميرات 360 درجه. ان هذه الاختلافات بتكون موجوده بالمواصفات الكماليه والمساعده للسائق، ولكن كمواصفات امان قياسيه، كاداء، كمحركات، كجوده، واحده بكل الفئات. ضروري جدا اسئلتكم، لا صحيح. تنسونا تعطونا اياها مشان مصعب بتجمع الاسئله. حلو. مشان ناخذ اسئلتكم ونرد عليها. وفي معلومه مهمه بالنسبه لتصميم سيارات السي تي 4 والسي تي 5. من اين استمدوا؟ هم استمدوها من سياره الكونسبت، السياره الاختباريه الاسكالا. كانت سياره جدا جميله، فهم اخذوا من هذا الدي ان اي، من هذا التصميم، فزرعوه بهاي السيارات. صراحه انت لازم تحكم على السياره لما تكون موجوده امامك مشان تحكم على تصميمها. صراحه حتى بالصور السياره جميله، يعني اول ما شفناها وباكثر مكان السياره جميله بالصور، وعلى الواقع طلعت اجمل واجمل. كسيتي 5 بتكلم عنها، السيتي 5 مثل ما بتشوفوا اكبر حجما من السيتي 4. فهذا الحلو بكاديلاك الان قدمت سيارات وطرازات مختلفه عديده ترضي جميع الاذواق. انت مهما كان عمرك انت في عندك سياره مناسبه لك في كاديلاك. الحجم اللي بتدور عليه مدينتك فيها والله طرقات ضيقه، عندك سيتي 4 اصغر حجما. السيتي 5 عندك شاصي طوله 116 انش، فمساحه داخليه اوسع. اذا انت كنت شاب لحالك او مثلا عائله مكونه من شخصين، السيتي 4 كافيه. بدك يكون 4-5 اشخاص، السيتي 5 كافيه. حتى السيتي 4 كافيه، ولكن السيتي 5 اوسع نوعا ما كمساحات دخول، مساحات جلوس داخليه وحتى تخزين. كيف اميز انا بالسيتي 5 والسيتي 4؟ عندك من خلال ال LED بيكون قطعه كامله بالسيتي 4 وقطعه منفصله، عندك قطعتين بالسيتي 5 مثلا بشكل واضح من خلال هذه القطعه باللون الازرق. تمام. السياره عندي انا كسيتي 5 تتوفر بجنود قياسيه 18 انش او 19 انش. انت عندك انا عندي اقل، بكون الابتدائي 17 انش صعودا ل 18 انش. جميل. اكيد نسخ الفي بيجي عليهم بريكات بريمبو عاليه الاداء 100% اساسي مشان يعطوك احسن اداء ممكن. وشركه بريمبو معروفه جدا 100%. طيب بالنسبه الان لانظمه التعليق، شوفوا قبل ما اتكلم عن انظمه التعليق، عندك انت السيارات مبنيه لتكون اساسها دفع خلفي، ولكن اذا انت كنت تبحث عن كاديلاك سيتي 4 او سيتي 5 دفع رباعي بتوفر عندك بالسيتي 4. نعم موجود 100%. اما دفع خلفي او دفع كل الرجالات اول ويل درايف. بالضبط. الفكره الرئيسيه انه انت عندك نظام السسبنشن مختلف. اذا انت طلبت على نسخه الفي مثلا السياره تكون دفع خلفي، راح يكون نظام التعليق اللي هو ماجنتيك رايد كنترول، غني عن التعريف. احدث اصدار له ال 4.0. تمام. هلا انا تكلمت عنه كثير بحلقات سابقه من تست درايف. متابعين الفخمين حاليا عم بيكتبوا تعليقاتهم عن كاديلاك. انتم بتتذكروا حلقتي للسكريد الابيض اللونج ويل بيس، شرحت نظام التعليق المغناطيسي بالتفصيل اللي هو بيكون في مجال وسائل مغناطيسي مع حبيبات صغيره. يعني موضوع معقد، مو سهل، مو اي شركه بتسوي هيك انظمه. عندك انت هاي بعيد ترتيب الحبيبات باجزاء مجزأه من الثانيه عشان تعطيك افضل راحه وافضل تخميد مع افضل تماسك على المنعطفات. فانتوا اكيد متابعين الفخمين، تعليقاتكم الان اذا حابين تعرفوا اكثر عن اي شيء بخص كاديلاك اكتبوا لنا. طيب صهيب بالنسبه للمحركات، قبل المحركات في النظام الدفع الكلي للعجلات بيجي عليها نظام مصات صدمات مختلف. حلو. بيكون اسمه MVS Passive Dampers، بعطيك افضل راحه، احسن تماسك. يعني الفكره انه كاديلاك مهما كان اختيارك سواء كان دفع خلفي او دفع رباعي، هي بتحط نظام التعليق المناسب لنظام الدفع المناسب ليعطوك افضل معادله موجوده باخر ابحاثهم ودراساتهم. نعم. طيب ندخل على المحركات الان. ندخل على المحركات. المحرك الاقل اللي بيكون على سياره السيتي 4 بيكون محرك 2000 سي سي 4 سلندر تيربو تشارج، بيولد قوه 237 حصان، وعزم الدوران بيكون 350 نيوتن. هذا اضعف محرك. أوكي. بيجي الجير بوكس تاعه 8 سرعات
اوتوماتيكي. جميل. المحرك الثاني الموجود على البريميوم لاكجري، هلا البريميوم لاكجري بامكانك تطلبها محرك ال 2000 سي سي او محرك جديد بالكامل اللي هو 2700 سي سي تيربو تشارج، بيولد قوه 309 حصان وعزم الدوران بوصل ل 472 نيوتن. هذا المحرك عليه الجير بوكس الاسطوري العظيم، 10 سرعات اوتوماتيكي، هاي دراماتيك 1080 معروف جدا، واللي بيحضروا حلقات عرب جي تي اكيد شافوا هذا الجير بكل صراحه اسطوره رهيب. جنرال موتورز لما طلعوا هذا الجير بوكس يعني ساعدوا محركاتهم. باختصار جنرال موتورز عنده محركات جباره، لما طلعوا جير ال10 غيارات صار في تناغم ما بين المحرك والجير، عملوا لك معادله سووا فيها التسارع الرهيب على القياده بالاداء الرياضي، وعندك انت بالوضع الاقتصادي توفير بنزين. فاضافه هذا الجير على محركات تعتبر صغيره الحجم اقتصاديه، يعني اعتقد قطاره السياره بالبنزين، نقله نوعيه حسب قيادتك للسواقه. اذا بتسوق صح. والعروس الحمراء، هاي العروس الحمراء هون الاكشن المطلوب عليها محرك ال 2700 سي سي 4 سلندر تيربو تشارج، بيولد قوه 325 حصان. حلو. وعزم الدوران يصل الى 500 نيوتن. للي بيحبوا الاداء الرياضي القوه، السي تي 4 في هي تعتبر يعني الافضل بنسخ السي تي 4. البالانس تاعها بيكون 50 ب50 بين الامام والخلف. فانت ان شاء الله نسوق السيارات، نسوي لهم حلقات، نسوي اكشن، نسوق السياره على الحلبة، نوريكم اداء هاي السياره مشان انتم تحكموا. والجير بوكس 10 سرعات اكيد موجود. متابعين فخمين حابين تشوفوا مثلا دوسه بين السيارتين هذول، عادي نشوف. فتعليقاتكم في الان موجوده، ومصعب عم يراقب. اذا حبيتوا الفكره مصعب حياخذ الفكره ويطرحها علينا وعلى كاديلاك وجماعه كاديلاك، مثل ما قصروا معانا صراحه بيعطانا فرصه لنكون اول ناس تطرح لكم السيارات. يمكن تعجبهم فكره السباق الرسمي بين السيارتين، ونشوف فرق المحركات الجديده كيف حيكون اداء بينهم. خبرني عن محركات السي دي 5. بخبرهم، بس الفكره جميله يعني. اعتقد نسوي اكشن بين نفس سيارات الشركه عشان يصير الناس عندهم فضول يعرفوا الاداء شو بصير. واكيد ان شاء الله حناخذ السيارات بتجربه تفصيليه، حيكونوا في برنامج تست درايف، يعني افصفص السياره من البمبر الامامي زر كل شيء. اليوم عم نعطيكم هيك معلومات عامه عن السيارات كاطلاق جديد. شوف صهيب، انا عندي بالسيتي 5 اكثر من فئه. السبورت عندي، اللاكجري عندي، البريميوم لاكجري، وعندي حاليا سيتي 5 في. تمام. السبورت هي عباره عن لاكجري ولكن مع لمسات اللون الاسود نفس الموجوده بالفي مع جنوط مختلفه. هذا فباختصار اذا عندك السبورت والفي بيكون لون اسود طاغي فيهم، كمثلا فريم امامي جانبي بالنسبه للزجاج الجانبي. اما اللاكجري والبريميوم لاكجري من اسمهم فخامه، يعني بيكون الكروم هو الطاغي عليهم. تمام. المحرك القياسي على السيتي 5 بيكون عندك الاربع سلندر نفس الموجود عندك صعب على السيتي 4، 2000 سي سي او 2.0 لتر تيربو تشارج بقوه عندك 237 حصان، والعزم بيكون عندك 350 نيوتن متر. اما المحرك الرهيب على هذا الوحش شو تتوقع؟ القوه 6 سلندر طبعا على شكل حرف في، 3 لتر توين تيربو بقوة 360 حصان، والعزم 550 نيوتن متر. والحلو انه لو انت اخذت السيتي 5 سواء كان بالمحرك القياسي ال 2000 سي سي الاربع سلندر او 6 سلندر الفي 6 راح يجي معاها الجير الاوتوماتيكي الجديد ال10 غيارات. فانا نشوف معادله كاديلاك. انا هون بدي احط حالي، يمكن حدا من الجمهور الان عم يكتب التعليقات تحت عشان نرد عليه ان شاء الله. اكتبوا هذا التعليق جميل عشان مصعب يشوفه حاليا من خلف الكواليس. طب ليش حطوا جير ال10 غيارات على السيتي 5 على محرك 2000 سي سي رغم انه المحرك نفسه على السيتي 4 2000 سي سي؟ طب هناك 8 غيارات هون 10، ليش؟ هون اكتبوا سؤال، واكيد الخبراء ما شاء الله متابعين اكتبوا ايضا حاولوا ردوا على بعض. وفكره جميله، في سبب منطقي واضح اعتقد لخبراء السيارات. وهلا المتابعين الاعزاء بعد ما سمعوا عن المحركات اكيد راح يطلعوا عشاق السيارات الرياضيه يقول لك شو صار مع كاديلاك في ومحرك 6 سلندر ومحرك 4 سلندر، وين ال 600 حصان؟ وين ال8 سلندر والاحصنه وين ال 600 حصان بلس على السيتي اس في؟ يعني انا راح اخبركم الان. يمكن فكروا الان بعض عشاق المنافسين انه وين يا حبيبي كاديلاك راحت ايام 8 سلندر تبعها وراحت المحركات القويه. لا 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 لا، هون كاديلاك باخر فتره مثل متابعين عشاق السيارات متابعين كاديلاك وحاليا معنا على الكومنتات عارفين انه كاديلاك الان مثل ما صار بالسيتي 6 الفي سبورت. في سبورت شو كانت السياره؟ عباره عن سيتي 6 فيها لمسات الفي من ناحيه لمسات خارجيه، انظمه تعليق مطوره شوي، عجله قياده مطوره. فيعني شدوا شوي واخذوا من الفي كارز الاساسيه فيها روح الفي.
الان بهذه السيارات اللي معانا سي تي 5 في نفس الفكره، هي فيها روح الفي ولكن هي ليست كمحركات في القويه. ليش؟ حتسمعوا كمان شوي. يعني حاليا سيارات فيهم هويه اماميه مثل صدامات اماميه خلفيه مختلفه، انظمه تعليق داخليه شوي لمسات الفي، ولكن القلب النابض الوحش والمحركات القويه مثل ما كان يسمى الجلاد السي تي اس في اللي جربته سابقا، هذا راجع لكم يا حبيبي يا منافسين. جلاد جديد، في جلاد جديد جاي وحيكون اسمه سي تي 5 في بلاك وينج، وهذا الاسم بلاك وينج ما حيكون فقط على السي تي 5 في، حيكون على اكثر من سياره، وان شاء الله هذه السيارات رح توصل بالفتره القادمه اذا الله راد ان شاء الله. وعلى فكره معلومه صغيره عن توفر السيارات، حبايبنا متابعينا، السي تي 4 والسي تي 5 كل النسخ الموجوده، انسوا دول الموجودين خلفي، موجودين الان لدى كل وكلاء كاديلاك الرسميين في الشرق الاوسط للبيع. اما السي تي 4 في والسي تي 5 في ان شاء الله ايضا بالفتره القريبه القادمه راح يتوفروا للبيع، تقدروا تطلبوهم، ولكن حاليا عم يتم اطلاقهم رسميا لاول مره عبر منصه عرب جي تي. شكرا كاديلاك مره ثانيه، وشكرا للمتابعين الفخمين اللي عم يزيدوا من اسئلتهم حول كاديلاك عشان ارد عليكم بعد ما نخلص كلام. اخذنا جوله سريعه كاشكال خارجيه حلو. ومحركات، شو جمال. رايك نتكلم شوي عن السيارات من الداخل؟ والله ما عندي مشكله، نطلب مساعده الحبيب عمور. إضافات. جاهز؟ يلا صهيب، انا بدي منك شغله، تشغل السياره والله، خليك معي عمور شوي عشان المتابعين الفخمين يشوفوا اضاءه السياره كيف. شغلي الحبيب، شايفين اللي دي قطعه كامله بتكون موجوده بنسخه السي تي 4. تمام، تفضل عمور عشان نشوف الداخليه مع صهيب. حيلا بصهيب. هلا والله بالذيب. هلا والله بالحبيب. طبعا لما تقول سيارة كاديلاك يعني أكيد أنت بتحكي بالفخامة المطلقة، من أول ثانية تدخل راح تشوف الجلود، اللمسات، الكروم، كل إشي له دخل بالفخامة أكيد موجود على هاي السيارة. حلو. عجلة القيادة جلد، مهما كان الأوبشن والإضافات والمواصفات الموجودة على السي تي 4 راح يكون دائما عليها تدفئة للمقود. لما تطلع على المقود على السريع راح تلاقي زر جدا مهم. تفضل يا عمور، خلينا نشوف الزر الفي. هذا أهم زر. تكبس الزر تاع الفي، حلو، بيطلع لك على الشاشه شعار الفي. شعار الفي يعني انه انت تعرفوا زمان انت لازم تكبس مليون زر، الستيرنج سبورت، السسبنشن سبورت، التراكشن، مش عارف شو، تكبس كبسه الفي خلاص كل شيء السياره. بس في درايف مود السياره وضعيات القياده، عندك زر خاص، عندك ازرار لوضعيات القياده، هيهم موجودين هون انت بتتحكم. حلو. وفي وضعيه كمان ايضا نوريكم الشاشه هون الفيكل. حلو. ماي مود، انت بتسوي وضعيه قياده خاصه فيك زي ما انت بدك. جميل. وفي هي الفي مود موجوده هون، طلعوا كيف الانجن ساوند، كل شيء سبورت، كله سبورت، كل هاي الامور. فيعني جماعه كاديلاك معطينك الدلع. حلو. كبسه زر في، الامور طيبه. طيب شو نظام الصوت اللي عندك؟ شايف بوز انا، فشو في خاصيه حلوه البوز بميز. النظام الساوند سيستم بوز عليه نويز كانسليشن، بيسوي لك ويفز وموجات صوتيه مشان تقلل من الضوضاء الخارجيه. حلو. يعني السياره وانت سايقها قمه الهدوء والسماعات بضبط امورك. كاضافات واوبشن، شايفين جلود، في مساج بالكرسي، حبيت التطريز الموجود، تطريز طبعا جميل جدا. نظام التنبيه انه اذا اجتك سياره من اليمين الكرسي بيهتز من اليمين، من اليسار، من اليسار. حلو. تبريد مقاعد، تدفئه مقاعد موجود، المكيف بارد ما شاء الله، المكيف فريزر والله، تاخذ جرعه تبريد. الشاشه حجمها 8 انش، تعمل باللمس. وايضا جماعه كاديلاك قالوا لك انه في ناس مش حابين انه لازم بس الكاميرا انه تلمس الشاشه باللمس. اوكي. ففي عندك زي هون قرص تتحرك، بتحكم بالشاشه بالكامل. شو ما بدك تسوي بالشاشه ما في داعي انه انت بس تلمس، من هون بتساوي كل هاي الاعدادات. حبيت. السياره عليها نظام وايرلس تشارجر، ونسيت شغله على الشاشه تدعم نظام الابل كار بلاي والاندرويد اوتوز. يعني جميل. السياره ذكيه، السياره متطوره، فيها كل هاي الاشياء. من ناحيه الامان وانظمه الحمايه، رادار امامي تفاعلي، بحاله لا سمح الله واحد من المشاة بيمشي السياره لوحدها بتوقف. السياره حطيت ريفيرس بدك ترجع للخلف ايضا بتساوي وقوف، تعطيك تحذيرات بالمول انت رجعت مو شايف 100%. كل هاي الاشياء موجوده. تمام. اعتقد كافي الكلام هيك. بالنسبه للمكيف بزيد كلام صعب. اوكي. المكيف لانه عليه فلتر للهواء مشان يخلي الهواء فريش 100%، وعليها مناخين يمين ويسار. يعني جماعه كاديلاك مدلعينك. دخول بدون مفتاح، التشغيل من طريق الزر،
هاي السياره واعتقد فيها تشغيل عن بعد السياره فتحه سقف موجوده. انا عندي بانوراما. نروح على سيارتك الحبيب. ايه تعال، بس انا عندي بانوراما. انت عندك بانوراما. دائما كريم مسويها راس براس. وريني لا مو راس براس، وريني الدلع اللي راس عندك. براس. يلا هاي شوف السياره، شوف الاضاءه. شوف الاضاءه تحت LED. اسهل طريقه تعرف الفرق بين السيارتين هذا الفراغ، يعني هذا سيتي 5. شايفين هاي الفراغ، هاي LED. نيجي عندك تفضلوا نشوف كريم. يلا تفضل. والله الدلع. شوف الكربون فايبر عندي انا كيف تمام. انا عندي الكربون فايبر موجود بكل مكان. الكنتاره على عجله القياده الرهيبه. حبيت السياره صراحه انا اكثر من ناحيه الكنتاره، خصوصا مع الحر الموجود. ايضا عندي ضغطه الفي، شيفتنج باتلز. انا عندي شاشه اكبر. فضل عمور شوف الشاشه. انا عندي الشاشه عندي 10 انش اكبر حجما. ايضا فيها كل شيء من ناحيه الفي مود والماي مود وكل شيء موجود عندك. تبريد تدفئه، شاحن لاسلكي ايضا موجود، وضعيات قياده مختلفه، كل شيء موجود في السياره. ايضا القرص عشان التحكم، ولكن انا عندي سقف بانوراما اكبر. وهي عندي انا مثل ما عم بتشوفوا الكاميرا الخلفيه ايضا صار فيها تلت وزوم وكل شيء. هذه عندها براءه اختراع لكاديلاك فيها. طبعا فيك تخليها مرايا عاديه وفيك تخليها كاميرا. هاي الكاميرا مثبته على الزعنه. فتعال شوف السياره من الخلف. لا تنسى على فكره الهيد اب ديسبلاي. اكيد. قبل ما تنزل شو اطربنا شوي. ابشر اطربنا ما شوي. ما طلبت شيء. انطرب. اعطينا في مود. يلا في مود. اسمع. شو رايك؟ والله الصوت شو رايك بالسياره من الخلف؟ في تفقيع والله. اوكي شوف السياره من الخلف كيف عندك انت. طبعا التعتيم او التكحيل اللي صار على الاضاءات، كيف تميز نسخه الفي. عندك انت 4 فتحات عوادم، 2 يمين و2 يسار، مع الجناح الموجود، بصمه السيتي 5. عندك اللون الاسود اللامع بيطغى على السياره. وهي عندكم الكاميرا موجوده على الزعنفه الموجوده بالاعلى مثل ما عم بتشوفوا. هاي عشان الكاميرا المثبته على المرايا الوسطيه. على فكره التمييز بين السيارتين بكل سهوله بهذا المقطع الوسطي. إيه؟ هون الاختلاف الجذري بين السيارتين بالضبط. هي شوفوا السيتي 4 كيف عندك عمور. شايفين كيف بيجي قطعه كامله مثل ما عم بتشوفوا. تمام تفضل. تفضل. يلا تفضل عمور. والله اللون الازرق صح رهيب. ها انا مطبق مع السياره اليوم. يلا هاي عمور كمان ما شاء الله يعطيك العافيه. اعتقد اعطيناكم معلومات يعني اليوم مختصره عن السيارتين. اكيد في اشياء كثيره عن السيارات هاي الموجوده. صيب شو رايك انا عبال ما اختم تطفي السياره؟ يلا طيب. ليش تختم؟ نروح لا المصعد. انا بختم الفقره هذه بس. عرفت كيف؟ طيب فان شاء الله اكيد هاي المعلومات اللي ذكرت لكم اياها اليوم هي عباره عن خلينا نتكلم عن نبذه عن السيارتين الجديدتين كليا. شو صار معك تقطيع؟ صار معي تقطيع على فكره في معلومه جدا مهمه. انه السيتي 5 في بيكون عليها الكتريك ليميتد سليب ديفرنشال بالخلف، وسياره السيتي 4 في بيكون ليميتد سليب ديفرنشال ميكانيكي عادي. بالضبط. قبل ما تقطع اسئلتكم ان شاء الله مصعب هلا راح يكون جمعها. اكيد. احنا هلا راح نوقف شرح عن السيارات. بالضبط. راح نروح عند مصعب نرد على استفساراتكم واسئلتكم أكيد. هنا. فهلا انا اخذ فاصل صغير. اكتبوا لنا تعليقاتكم الكثيره عن سيارات كاديلاك او اي شيء بخص شركه كاديلاك. وعلى فكره نحن حنحاول نرد على اكبر قدر ممكن من الاسئله. واكيد شركه كاديلاك متابعه تعليقاتكم. وايضا فيكم تتواصلوا مع شركه كاديلاك اريبيا عبر منصاتهم اذا حابين تتفاعلوا معهم او تسالوهم اي اسئله متعمقه اكثر بخصوص سيارات كاديلاك. والله احنا فاصل صغير ونرجع معاكم ان شاء الله مع مصعب عشان نجاوب على اسئلتكم. يلا عند مصعب. يلا. Five, 4, 3, 2. الله يعطيكم الف عافيه يا شباب. السلام عليكم. تحياتي لجمهور ومتابعين عرب جي تي اينما كنتم. يعطيهم العافيه الشباب الخلف الكاميرات. فعلا يعطيكم العافيه جميعا. صراحه جهود رهيبه. ايوه السلام عليكم ورحمه الله. الله يعطيكم الف عافيه يا شباب. معلومات رهيبه عن كاديلاك. تحياتي لكل الجمهور اللي عم بتابعنا على البث. الموجودين خلف. انت اشرب مي. لا تشرب مي من الاول. انا شربت مي على طول. الموجودين خلف الكاميرات صراحه اسرع تغيير سيت اب تصوير. كانوا مجهزين حالهم على طول. نقلنا الاضاءه من ذاك المكان. رتبنا بسرعه الكنب
ويحكوا لنا رايهم بالبث المباشر اذا عجبتكم حلقتنا تحت الدردشه. راح تكون اليوم بهالسيت اب الجميل اللي شايفينه مع الوحوش السيارات الجميله من كاديلاك. بدايه اول شكر لازم نوجهه للجمهور تبعنا كامل، ثاني شكر لشركه كاديلاك الشرق الاوسط لاختيارهم عرب جي تي انه يقوموا باطلاق السيارات الجميله اللي خلفنا. الشكر الثالث راح نوجهه لجروبات كاديلاك في المنطقه. تحياتنا لجروب كاديلاك الكويت، كاديلاك عمان، كاديلاك السعوديه، كاديلاك الامارات، كاديلاك البحرين، وكل الجروبات كلهم بدون اي تقصير وبدون ما ننسى حدا. شكرا جميعا على الدعم اللي صار يعني الدعم والنشر لللايف والتحضيرات اللايف اللي صارت قبل ما نبدا بكم يوم. احنا كنا عم نسوق للموضوع انه يلا جهزوا حالكم. وشكرا لكل الجمهور ومتابعينا الداعمين سواء كان على انستغرام والسناب شات على دعمكم ونشركم انه عرب جي تي نحن نكون بلايف وبث مباشر مع كاديلاك. ان شاء الله الفكره تعجبكم عشان نستمر فيها ان شاء الله. اكيد ان شاء الله. جهزت اسئله؟ جهزت الاسئله طبعا ما شاء الله. والله مو ملحق اقرا انتم قاعدين بتحكوا وانا عيوني مو ملحق اقرا بالاسئله ما شاء الله. نبدا باول سؤال وانا جهزت لكم اياه كتبته بسريع على دفتري. كم اسعار السيارات؟ نبدا اول شيء باسعار سياره الكاديلاك سيتي 4 اللي تكلم عنها صهيب، اعتقد كفى ووفى صهيب بسياره السيتي 4. بدايه سعرها هذه الاسعار راح احكي لكم اياها هلا، هاي الاسعار الابتدائيه مش اسعار الفول اوبشن. طبعا انتم شفتوا اكثر من ترم للسياره موجود يعتمد، هذا السعر الابتدائي. بدايه سعرها بالامارات راح يكون 134 ألف درهم اماراتي، اما بالسوق السعودي راح يكون سعرها 135 ألف ريال، بقطر راح يكون سعرها 126,300 ريال قطري، بعمان في السلطنه راح يكون سعرها 13,400 ريال عماني، بالبحرين راح يكون سعرها 13,800 دينار، وبالكويت راح يكون سعرها 10,600 دينار. هاي الاسعار زي ما خبرتكم اسعار الكاديلاك سيتي 4 الابتدائيه. وطبعا اكيد انت لازم زي ما حكينا انه السيارات موجودين، انت زور الوكيل مشان تاخذ تفاصيل اكثر على الاوبشن، على الاضافات، كم الاوبشن بصير. يعني هاي المواصفات يفضل لازم تزور الوكيل 100%. وسياره السيتي 5 سياره اللي شرح عنها كريم. بدايه نبدا بالسوق الاماراتي راح يبدا سعرها من 145 ألف درهم، بالسعوديه راح يبدا سعرها من 147,100 ريال، بقطر راح يكون سعرها 136,600 ريال قطري، بعمان راح يكون سعرها 14,500 ريال عماني، بالبحرين سعرها راح يكون 14,900 دينار بحريني، اما بالكويت راح يكون سعرها 11,500 دينار كويتي. هاي الاسعار هي الاسعار الابتدائيه للسيتي 5. شفتوا اسعار السيتي 4 واسعار السيتي 5 وشفتوا الاختلاف بين الترمز بين السيارتين. السياره عم توفر بعده ترمز وعده مواصفات. خلينا ناخذ سؤال ثاني. عندنا هون سؤال من نور. السيارات كم حصان؟ اوكي احنا انتم حكيتوها بس خلينا نرجع نعمل هايلايت سريع بشكل صحيح. اي بالضبط، لانه كمان كان في بس اعتقد تعديل صغير عند صهيب بنسخه. حكيت نسخه اتوقع اني نقصت منها شوي، نقصنا وقع منك حصانين على الماشي كمان. شو حكيت؟ انا ما انتبهت بس شو حكيت؟ هلا نشرح للجمهور. السيتي 4 تتوفر انه الفئات سبورت، لكجري، بريميوم لكجري. محرك ال 2000 سي سي اللي هو اضعف محرك موجود بيكون 237 حصان. محرك ال 2700 سي سي التيربو تاع البريميوم لكجري هذا اللي انا خربطت فيه، ذكرت فيه انه 309 حصان، هم 311 حصان. وطبعا النسخه الاقوى اللي هي 2.7 اللي هي تاعت السيتي 4 في بيكون قوتها 325 حصان. في اسرع نسخه للوقت الحالي عند السيتي 4 في. انا بالنسبه لنسخه السيتي 5 تتوفر بالمحرك الابتدائي اللي هو ال 2000 سي سي التيربو، بيكون 237 حصان والعزم 350 نيوتن متر. اما نسخه السيتي 5 في هذا المحرك 6 سلندر توين تيربو سعه 3000 سي سي بقوه 360 حصان والعزم 550 نيوتن متر، وكلا المحركين بتوفر مع جير اوتوماتيكي 10 غيارات. نعم حلو. اعتقد هي غطيناها. هلا في سؤال، ما ابرز الفروقات بين سيتي 4 وسيتي 5 عن الاجيال السابقه؟ الاجيال السابقه ممكن قصدك الاي تي اس والسي تي اس، وصار تعديل على الاسماء تاعت سيارات كاديلاك. كيف نفس الموضوع تبع سيارات الكروس اوفر والاس يو في تم تعديل اسمائهم، صار عندك الاكس تي 4 الاكس تي 5 الاكس تي 6 ثم الاسكاليد. نفس الشيء عدلوا سيارات السيدان فصارت كلها تبدا بسي تي بالحرفين هدول. فالسيتي 4 والسيتي 5 هم يعني بديل الاي تي اس بديل السي تي اس. ابرز الفروقات كيف؟ ابرز الفروقات الان اول شيء الاسم، ثاني شيء اخر ما توصلت له كاديلاك من تكنولوجيا بتقدمه بهي السيارتين سواء كان السيتي 4 او السيتي 5. محركات جديده اقتصاديه اكثر، حتى جوده مواد داخليه، تطوير بنظام الانفوتينمنت سيستم، تطوير بانظمه التعليق،
تطوير بالشاسيهات. يعني بالاخير انت سياره جديده، فاكيد في امريكيه العملاقه من تطويرات على كل قطعه في السياره. هلا في ناس بتحكي طب ما في شبه، ما بالاخير هذه هويه اللي ميزت كاديلاك عن غيرها من ناحيه الاضاءات الايدي الطوليه او حتى الشبك الكبير المميز، بما ما كان معك اي فئه منهم فدائما بتكون مميزه. تمام. في عندي في سؤال هون اعتقد انه لازم نوضحه للجمهور. الظاهر انه في جمهور ما سمع الكلام اللي حكيتوه على نسخه البلاك وينج. ليش سيارات كاديلاك الجديده السي تي 4 في والسي تي 5 في اضعف من سابقاتها واصغر كمحركات من الاي تي اس في والسي تي اس في؟ فانتوا شرحتوها بالفيديو بس شرحناها قبل يعني كم دقيقه. شو خلينا الفكره الرئيسيه انه هدول يعني كيف بدايه التحضير لاقوى نسخه. حكينا البلاك وينج هي المحرك الاسطوري القوي جدا. هذول النسخ الفي تعتبر انه قويه اقتصاديه عمليه لشخص بيستخدمها كل يوم. هذا لا يعني انه انت البلاك وينج ما بتقدر تسوقها كل يوم، كده رح تقدر تسوقها كل يوم، بس هدول انه شكل مميز، شكل رياضي، بعطوك الروح بالضبط للناس اللي ما بدها قوه زياده. في ناس ما بتحب سيارتهم تكون قويه جدا، بحاجه للسياره الاستخدام اليومي، فيها لمسات جميله من طراز او من حرف مخيف مثل حرف الفي، وفيها قوه كمان، فيها قوه بالاخر. يعني عم تشوف في فرق بين ال 360 حصان مش قليله حاليا واقتصاديه في الوقود. اما نسخه البلاك وينج اللي ذكرناها حتوصل ان شاء الله بالفتره الجايه، راح تكون هذيك النسخه القويه الاحسن الامريكيه المعروفه من كاديلاك. ان شاء الله راح نشوفها الفتره القادمه. ولحد هاي اللحظه مو مؤكد كم الهورس باور تاعها، فاحنا ما بنقدر نعطيكم رقم 100% صحيح، فننتظر واول ما يتاكد المعلومه فورا احنا راح ننشر المعلومات وتكون عندكم الخبر الصافي اكيد ان شاء الله. ان شاء الله. هلا في سؤال، ايش الافضل السي تي 5 ام السي تي اس؟ سي تي اس الجيل الماضي. اوكي هلا اوكي كسي تي اس في ولا سي تي 5 في قصدهم؟ هو سأل سي تي اس في. هلا سي تي اس في اقوى احصنه بشكل عام، ولكن نحن نتكلم ان من شركه بتطلع سياره جديده اعرف انه حتما انه الجوده اللي فيها او التكنولوجيا اللي فيها راح تكون افضل مما توصلت له سابقا. نعم. لانه بالاخر هي سياره جديده، فاكيد الشركه ليش طرحت سياره جديده اذا ما عندها تكنولوجيا جديده. اما من ناحيه قوه فاكيد كانت سي تي اس في اقوى، يعني 650 حصان حتى اللحظه لحد ما تطلع الى حد هذه اللحظه. بس انزل بلاك وينج ما بنعرف كاديلاك شو مخبيه صراحه. انت صراحه ما بتقدر تقارن بين السي تي 5 والسي تي انا بس عم خبرهم بشكل عام كسياره، لانه لما يطلع ارقامها وتشوف الاداء تاعها راح يصير الفرق هناك ملحوظ يعني. بالضبط، فننتظر البلاك وينج عشان نحكم بالفرق. بس اعتقد جمهور الحبيب انه كان هم ما كانوا عارفين انه حاليا انه هذه السياره في ليست بمحرك الفي الشهير. نعم. فيمكن سأل سؤال انت قبل ما نشرح. ممكن هي ما شاء الله كميه اسئله ضخمه جدا. الحمد لله رب العالمين. ناخذ سؤال وراء، هل في سيارات كاديلاك هايبريد او كروس اوفر بلاجن هايبريد او كهرباء بالكامل حتى اللحظه؟ ما بعرف مين بده يجاوب. ما عندي مشكله. انت بالكهرباء اذا بتحب تجاوب. انا بحب السيارات الكهربائيه زي ما انتم عارفين. بالنسبه لكاديلاك حتى اللحظه ما اشتغلوا على سياره هايبريد او بلاجن هايبريد، رايحين كهرباء بالكامل. هذا الكلام راح يكون مستقبلي. محضرين مفاجآت شركه جنرال موتورز، عم بيشتغلوا على اكثر من مشروع. راح يكون سيارات كهربائيه بالكامل للجروب كامل. المفروض انه يكون شيء مذهل الكلام، وعم بيشتغلوا عليه صار لمده طويله، ولكن هم تجاوزوا مرحله الهايبريد والبلاجن هايبريد يا جماعه. هم رايحين كهرباء بالكامل، تقنيات عاليه جدا رايحين عليها مره واحده. فان شاء الله هاي اول ما تتوفر اخبار عن سيارات كهربائيه على وقت ان شاء الله بنخبركم عنها بالتفصيلات كامله ان شاء الله. على فكره الكهرباء تكون فل الكتريك هو المستقبل. يعني البلاجن هايبريد هي الطريقه الى المستقبل البعيد، الكهرباء هي المستقبل البعيد. فانت اذا بتحط كل الثقل تاعك للكهرباء خلاص فانت بتوفر وقت يعني. عشان هيك يا كاديلاك استعجلوا شوي بالبلاك وين. نحن عشاق المحركات والطرب يا اخي. الحقونا يا اخي. الحقوهم. انا الحقوني بالكهرباء. الحقوك بالكهرباء عم انت مشكلتك. يعني خلينا بالطرب. في عندنا في سؤال تكرر اللي هو هل تتوفر بمحركات ديزل؟ صار طالما بنحكي على موضوع المحركات، سيارات الكاديلاك لا تتوفر بمحركات ديزل. هاي عشان الاجابه. عندنا سؤال يا شباب، كم حجم الجموط؟ انتوا جاوبتوه؟ جاوبنا. انا عندي 18 19 الابتدائي 18 انش، الفئه الاعلى 19 انش، وعندي 17 انش صعودا الى 18 انش. تمام. على سي تي 4 سي تي 5. ما مدى عمليتها بالطرقات؟ وهل سيارات السي تي 4 والسي تي 5 مناسبه لجميع الاعمار؟ سؤال جميل. الفكره انه هلا السيارتين هدول اكيد سيارات عمليه. شفتوا كميه الاوبشن والاضافات، وانا متاكد انه انا ما ذكرتهم كلهم، اكيد انا نسيت اشياء. ان شاء الله تست درايف معي راح تسمعوهم كاملين. ان شاء الله تجارب تفصيليه تسمعوا كل الاوبشن والاضافات.
اشكال عصريه جدا. الاحجام السيتي 4 اصغر من السيتي 5 من ناحيه الانظمه وكاميرات 360 درجه LED، كل هالاشياء. انظمه السلامه بشكل عام، سيارات عمليه. والسياره ايضا يعني مثلا ممكن واحد يجي يقول لك انا من بلاد الشام بيجي عندنا ثلوج، مثلا انا بلبنان، السياره تتوفر دفع رباعي، دفع كلين العجلات، السياره تتوفر دفع خلفي. فهم جماعه كاديلاك يعني معطينك تنوع جدا كبير من ناحيه الاوبشن، حتى من ناحيه محركات، يعني حتى من ناحيه محركات وصرفيه وقود. عندك انت خيار المحركات الصغيره ال 2000 سي سي 4 سلندر تيربو. حتى في الدول اللي عندكم مثلا جمارك غالي، فالاربع سلندر 2000 سي سي بعتقد جمهورك حيكون اقل، وصرفيه الوقود مع انظمه نقل السرعه والجير بوكس سواء كان 8 سرعات او حتى 10 سرعات. وانا قبل شوي ما في اذا سال حدا السؤال اللي طلبته انه ليش حطوا الجير العشر غيارات على نفس المكان. سالوه كثير بس انا ما ضفته بالليست. مو مركز معكم مصعب يا شباب. ما شاء الله كميه الاسئله مهوله. انا ما شفت لسه، انا مش اخلص اللايف عشان ارجع. لا بس احضر مره ثانيه. هلا الفكره انه شوف هون الفكره انه من شركه بتحب تشتغل من قلبها على سياراتها. يعني من انا طلعت سياره بحجم السيتي 4 حطيت عليه محرك 4 سلندر 2000 سي سي، شفت انه بعد اختبارات انه جير 8 تغيرات يفي بالغرض من ناحيه راحه، من ناحيه صرفيه وقود، من ناحيه اداء وسرعه بالنسبه لوزن السياره. وزن الجير بوكس بالضبط، وزن الجير بوكس مع وزن السياره وحجمها. بس انا رحت للسيتي 5، سياره صارت اكبر حجما، اثقل. جربت المحرك هذا على السيتي 5 يمكن ما يعطيني الاداء نفسه على السيتي 4 لو كان نفس الجير. نعم. فحكيت كاديلاك لا، انا خليني نجرب تجربه ثانيه. راح حطت جير 10 تغيرات لانه السيتي 5 اكبر حجما، وزنها اكبر. اوكي، فانت بتحتاج انه يكون معك جير افضل عشان يعوض فرق الوزن والحجم ما بين السيتي 4 والسيتي 5 عشان يعطيك صرفيه وقود افضل ويطلع لك القوه. لانه بالاخير محرك قوي بدون جير ذكي حيصير فيه ما حتوصل معادله 100%. فاحيي كاديلاك على الفكره هاي صراحه، انه ابداع هندسي راح للعميل انه باخذ جير بوكس مرتاح ضامن انه راح يعيش عمر طويل. وحتى الوكالات للسيرفيس بقول لك هذا الجير ما راح يصير معاه مشاكل خلاص، لانه انت عندك الجير راح يريح الموتور او الماكينه بالوزن، ما يكون الضغط كله على الماكينه نضل انا ارافع RPM عشان شو اشيل هالوزن. نعم، فكره جيده جدا منهم. هذا الجير اشتغلوا عليه سنين طويله، اكيد تطويرات كانت تطويرات كثير جميله. كل جنرال موتورز. في سؤال كثير تكرر يا شباب، الكل سالنا على الكاديلاك اسكاليد. المعلومات اللي عندنا انه باذن الله راح تتوفر سياره الكاديلاك اسكاليد قبل نهايه سنه 2020 باذن الله. صارت شويه تاخيرات نظرا للظروف، ولكن السياره تتوفر قبل نهايه هذا العام. وان شاء الله على عرب جي تي احنا فورا رح نلبي لكم الموضوع. وعدونا يا شباب كاديلاك، وعدونا شركه كاديلاك انه ان شاء الله اخبارها تكون اول باول عندنا ونوفيها حقها. سياره جدا مهمه ولها جدا متابعين ومحبين. اكيد العملاق كاديلاك. هلا في اسئله انت تركتها. تعرفوا شغله؟ يعني في اطربونا وفرجونا الاضاءه الداخليه. الاضاءه الداخليه لما كنا نصور الظاهر كثير اشتكوا. انا شفت كثير تعليقات انه مو شايفين مضبوط. فشباب بدنا اضاءه. الفيديو لايف انت ما بتقدر يعني سامحونا هيك تجربه جديده كلايف كذا. شباب فينا بس استنى قبل ما نروح على هاي بس في سؤال. كم حصان السيتي 5 في؟ هذا جاوبناه احنا. 360 حصان. 360 حصان 500. هل اضواء السياره الخلفيه تقطيعيه؟ لا هلا بنشوفها امامكم. هلا بنشوفها. خلينا نشغلهم اضويه. بدنا نطرب الجمهور، بدنا نفرجيهم الاضاءات الداخليه والخارجيه، وايضا خلينا نفرجيهم المساحه تاعت المقاعد الخلفيه. ما فرجناهم اياها. نقعد بالمقاعد الخلفيه. عندي. خلينا اعطونا اضاءه يا شباب. يلا قول بسم الله. يلا بسم الله. نبلش نشغل السياره، نسمعهم الاكزوست من الخلف. يلا اعطيني اشاره يمين، خيطات طويل. اعطيني باور ريفيرس من الوسط. اعطيني باور ريفيرس. هذا الزر بتاع الاشاره. بنوريهم ال LED لايتس من الداخل. شايفين هذا الضوء تاع البي ضاوي هون؟ يعني شايفين هاي اللمسات والبصمات؟ عندك هاي الأضوية الأعلى، الأضوية كلها LED داخلية، وهاي قراطيس. شيل السيارة القراطيس. تمام؟ أوريهم المقعد الخلفي. جرب المقعد الخلفي.
ترجح الكرسي. انا بدي اجرب اجلس. اوكي خليني اجرب المقعد. هاي المقعد الخلفي يا جماعه. شايفين مساحه القدام ومساحه عند الراس. هاي اسمها طريه. انا قاعد مرتاح ترى. انا بفضل المقعد ان انا سايق على طول، اجرب اقعد ورا حالي. شايفين هذا الكربون فايبر والكروم، هاي لما صارت صوت واضحه معكم. هاي الساوند سيستم البروز كروم. وهاي كريم صار قاعد ورا. ضبطت المقعد ان انا السايق. انا ضبطت المقعد ان انا السايق وحاليا جالس. هاي مسافه عندي تمام وماشي. وعلى فكره قبل نوريكم هون هاي فتحه الصفحه البانوراميه. سالوا عنها هل تتوفر في بانوراما؟ تيجي عليها بانوراميك سانروف، هاي حجمها يعتبر ممتاز. السي تي 4 السياره المعي اذا بدكم ننتقل على الخيار شايفينها فتحه سقف بس ما تجي بانوراميك سانروف. نشغل شوي. شغل اضاءه عندك جوا السياره. السياره لسه وفايه. هاي مفتاح السياره، تشغيل عن بعد موجود، فتح الصندوق الخلفي. تمام. صوت التيربو بيفتح بسرعه بس ما في تفقيع زي سياره كريم. على فكره في تكنولوجيا عند كذا انه منبه على المحرك صار انه قصير، ما في تيربو لاقي بالسيارات. التيربو بيفتح بسرعه خياليه كثير، فهي تعتبر يعني ابداع بالهندسه الميكانيكيه. نوريهم المقعد الخلفي بس اخر شيء انه الواحد يقعد فيه مشان نوريهم المساحه. فتحنا شوي. انا هذا الكرسي برجع على هاي المقعد ضبط صايب انك انت السايق. شايفين مساحه؟ لا خليك عادي مرتاح. انا مرتاح. انا هيك سايق. انا مرتاح. فتش على 3 اشخاص. نرجع على الجلسه تبعتنا. يلا. وطبعا خاصيه مقاعد الاطفال ايجي فاكس كل هاي الامور سياره عائليه بامتياز كلها اساسي على كذا يعني موجوده. خلينا نرجع على الكاميرا الرئيسيه. يلا. اسئله لسه عم تيجي كثير والله. طبعا خلص عم تشوف الاسئله لسه. والله في كثير اسئله سامحونا الاشخاص اللي ما جاوبناهم، سامحونا بشده، ولكن ما شاء الله كميه اسئله مهوله. بس ملاحظه كثيره كمان، كاديلاك اريبيا عم نتابع معكم البث وتعليقاتكم. بامكانكم التواصل مع كاديلاك اريبيا عشان اذا عندكم اي استفسارات اخرى ايضا، واكيد ضلكم متواصلين معنا عبر حساباتنا الرسميه في مواقع التواصل الاجتماعي عشان نرد ايضا على اسئلتكم اول باول باذن الله. وان شاء الله السيارتين رح نختبرهم قريبا جدا ان شاء الله، نختبرهم ونشوف الفروقات تبعتهم، نحكي لكم شعور القياده، الاحصنه، التور، كل الامور التقنيه والميكانيكيه والازرار زر زر ان شاء الله نفصلكم اياه بالكامل لما تتوفر عندنا السياره للتجربه ان شاء الله. تمام. شو اعتقد في اسئله تمام؟ اعتقد انه لازم نختم، بدناش نطول على الجمهور اكثر من هيك. خبرونا اذا انتم عجبكم الموضوع البث المباشر، حلقه دردشه الاسبوع هذا عملنا لكم اياها بطريقه مختلفه، تنويع. خبرونا اذا عجبكم الموضوع، ان شاء الله بنصير نعمل لكم بث مباشر اكثر ان شاء الله، ومنتعب الشباب خلف الكواليس اكثر واكثر، وبنجيبهم يوم جمعه دوام كامل الصبح. اي وقت ما في. عن جد شكر كثير كبير لكل الشباب والجنود المجهولين موجودين خلف الكاميرات. شكرا مره ثانيه لكاديلاك الشرق الاوسط لاعطاء عرب جي تي هذه الفرصه باطلاق هذه السيارات المهمه رسميا في الشرق الاوسط. تابعونا لكل شيء جديد في عالم السيارات، لا تنسوا من دعمكم دائما ان شاء الله بكل مكان في كل مواقع التواصل الاجتماعي عشان نوصل مع بعض نحو شعارنا الدائم للعالميه باسم العرب مع عرب جي تي. السلام عليكم، شكرا لكم. السلام عليكم، في امان الله.